السلام عليكم. شارع الحسن الثاني على مستوى جماعة عين عتيق، وبالضبط من امام مقر الجماعة اللي كيتوجد على اليمين ديالي. لا شك ان هذه البلاصة دي عرفتوها مزيان. هاد الاشغال اللي كاينه هنا مكلفة بها GTR، و GTR كانت بدات البارح، بدات من داك القادوس. راهو شو هذاك القادوس، راه وقع فيه واحد التغيير. قادوس ديال الاسمنت. على محل غادي نمشيو، غادي نوضحوا التغيير اللي وقع تما. اذا هنايا كاين الاشغال ديال على مستوى شارع الحسن الثاني، وكيديروا ال couche الاخرانية ديال الاسفلت اللي هو EB. لاحظوا هنايا، انا نعطيكم واحد اللمحه على الطريق كيفاش دايره. شوفوا كيفاش دايرة. هاي غتنتا تشوفوا حتى لذاك القادوس الاخر. انا جنوب مقر جماعة عين عتيق، وغتبان لكم الطريق كيفاش دايرة من هنا حتى البداية جماعة عين عتيق، اي حتى القادوس فين كاين. كانوا البارح خدامين داك ال beau paysage على اليمين وعلى اليسار، كانوا الناس ديال الماء هما خدامين على اليمين وعلى اليسار، كانت كذلك GTR عن اليمين وعن اليسار، كانوا قسموا الشارع على في النص. البارح ضربوا النص، اليوم ضربوا النص، وزاد كملوا الطريق، زادوا الاسفلت حتى تقريبا فاتوا شوية ديال المقر ديال جماعة عين عتيق، يعني المدار الموالي ملي كتفوت جماعة عين عتيق. نمشيو نشوفوا الاشغال عن قرب. ولاحظوا هنايا، الانسان ملي كيدخل لهاد الورشة يحاول يمشي بشويه، لان كاين واحد l'embouteillage، كاين صداع، كاين كلاكسونات، كاين كذا، كاين كذا، كاين ناس ما صابرين شيء. اذا غنمشيو نشوفوا الاشغال عن قرب مع GTR. اشغال ها هي كيفاش كتبان لكم. هنا كاين مجموعة من الشاحنات، مجموعة من العمال، مجموعة من تقنيين، كاين كذلك الات كثيره. غنقتربوا شيئا فشيئا وغادي نشوفوا المرحلة اللي كيبداو بها، هي المرحلة ديال التشطيب. دابا كان كيشطبوا بال godet هنايا، بديك الشطابه ديال البوكا اللي لاصقه في الراس ديال البوكا، كانوا كيشطبوا هنايا. ها هو حط هذا ديالو هنا، مشى يقضي اغراض اخرى. هذاك البوبكا، هذاك الصغيور، كيكون عنده بزاف ديال، كيخدموا به بزاف ديال الاشكال. اذا نقتربوا ونشوفوا الاشغال اللي كاينه هنا، والريحه ديال الاسفلت. الناس ديال GTR ها هما. شوف الناس ديال GTR هما خدامين. انا نقتربوا من الاشغال شيئا فشيئا. هنا كاين واحد التربيج هنايا، شوف كاين طريق كتدي وتجيب، يعني داك النص ديالها قسموه على النص، يعني بحال ولا عندك مسار كيدي ومسار كيرجع. كاين الاشغال، والنص الثاني ديال الطريق هي اللي خدامه فيه GTR، هي اللي عاطيه فيه الدق. هاي كاين هاد الكاميو ديال الاسفلت هو كيستنى، كاين هاد الكاميو ديال répandeuses، كيقولوا ليه المعلمين répandeuses، كاين هاد البوكا هي، كاين الناس ديال GTR هما كثار تبارك الله. السلام عليكم، بخير. اذا عودة الى الاشغال مرة ثانية، وكما كتلاحظوا هنايا نعاودوا بعد ما وقع شي انقطاع هنا على قولة الله اكبر. اذا كاين مجموعة من الالات، مجموعة من العمال، مجموعة من الكاميوات، كاين les compacteurs، كاين مجموعة هنايا. واحد كما ذكرت لكم هنايا كاين واحد التربيجه هنا، كاين هنايا، كاين ناس ما كيصبروش. ها هما شوف، ها هو شوف، هي normalement راه كتقطع الطريق وبدا يدوزو هما الشغلات ديالكم، ولكن هاد GTR كتخدم بورش مفتوح. اذا نكملوا الطريق ديالنا، نقتربوا من الله اكبر. اذا كما ذكرت لكم هنايا كاين هاد الشاحنة محمله بالزفت، هز الزفت كتخوي في هاد ال finisher. هاهي شتو، كاين مجموعة من التقنية اللي يسهروا على استعمال هاد ال finisher. هاد ال finisher راه هي اللي كتدفع ال camion. ال camion كيتم غادي بامور، هي كتم غادا دافعه، وفي نفس الوقت داك الاسفلت كيطيح في داك العلافه ديالها، والاسفلت هو اللي كيخرج من التحت. ها هو شوف كيخرج من هاد البلاصة، خرج كيتقاد، كتجي compacteur وهكذا دواليك. كاين هنايا مجموعة ديال les compacteurs هنايا، ها هما. انا هاد ال traçage هذا كان هنايا واحد tuyau داز ديال الخيط ديال الضوء. ولا ال finisher الثانيه، finisher الثانيه. اذا كاين جوج ديال الفينيشيرات خدامين. وكنعتذر منكم اخواني اخواتي الا كان كيوصل الصوت بزاف، لانني داخل الورشة. لاحظوا هنايا الطريق كيفاش دايرة. شوف الطريق، هما كيزفتوا الطريق مزفته نيت، ولكن ما عادش هادشي ما غيطولش بزاف، ما يطولش بزاف هادشي. هما غاديين تبارك الله. البارح راه ضربوا، بداو من البداية ديال الجماعة ديال عنعتي، واليوم راه هما فين وصلوا تقريبا للجماعة نيت بالضبط. نكملوا السير ديالنا. ها هو كيفاش دار. غادي ناخدو، غنمشيو نبداو نصورو من الجهة اللي كاين فيها les compacteurs. كاينين تقريبا les compacteurs، كاين شي 4 ولا 5. عاد حنا غنشوفوهم عن قرب. اذا les compacteurs هما هادو كلهم à cylindre. هما كاين هذا، كاين هادي، كاين هادي. هذا سي يوسف، ها هو احد الاصدقاء ديالي. اهلا سي يوسف، داير بخير؟ لاباس عليك؟ الله يكمل بخير، الله يكمل بخير. وطني، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. احد المتتبعين. عندنا هذه هي طريق. شوف الحالة ديال الطريق كيفاش دايرة. يعني الانسان غير يصبر شي شوية. نكملوا انايا مع اشغال ديال GTR. هذا راه يلاه النص ديال الطريق، باقي النص الثاني. اي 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 الله يستر وصف، الله يستر الجميع، الله يستر الجميع، الله يستر الجميع. هاد سيارات الإسعاف غير ملي كتكون جاية وكتكون عطية داك الصوت ديالها، داك الكلاكسون ديالها، داك المنبه، الأغلبية ديال الناس أو اللي خاص الناس يديروا شنو؟ كتخوي الطريق، لأن كتكون هازة مثلا واحد في حالة خطر ولا شي حاجة، خصو يمشي ويتنقد. هذا هو من المفروض على الناس أنهم خصهم يخويو الطريق قدر الإمكان طبيعة الحال، إلا سمحت الظروف ذلك، ولكن كتخلي مول سيارة الإسعاف يخليه يدوز، لأن كيكون واحد ولا وحدة كيكونوا في حالة خطر. هذه غير الناس المتتبعين أو الناس الشافرية، الناس اللي راكبين على السيارات ديالهم بحال اللي كنلاحظوا. ها نشوف، لاحظوا. بانك كتكون الطريق عامرة. اذا اخواني اخواتي، هذا غير قوس تفتح ونرجعوا الاشغال. شوف الطريق كيف رجعت. هذه هي ال couche الاخرانيه، هذه هي ال couche الاخرانية، هي هذه بعد ما تعطلات الاشغال وكان ربما سالوا شهر 9 على ما اظن، او بداية ديال شهر 9 سالاو ديك ال couche الاولانية وبداو خدامين على الروتوشات. اذا كملوا الروتوشات كملوا. اذا شنو بقى؟ بقات هاد ال couche هادي اللي كتلاحظ، هاد ال EB، ال tapis noir، هادي هي ال couche الاخرانيه. من بعد ان شاء الله غادي يدوز الخيط الابيض، او ماشي الخيط الابيض، الخط الابيض. الخيط الابيض مبقيناش كنشوفوه، واحد فين مشات الناس اللي كان كيتبعوا داك البرنامج. اذا يا اخواني اخواتي، هنايا من امام المعمل ديال الاسمنت، ها هو شو، ها هي خدمة وصلت، ها هي حتى لهنا. انا غنمشيو ونشوفوا بقية ديال الاشغال اللي كاينه لهاد الجهة في فيديو مقبل ان شاء الله. اذا اخواني اخواتي، ما تنساوناش من التعاليق، ما تنساوناش من الجيمات ديالكم، من المشاركات ديالكم، الراي ديالكم كيهمنا. تبارك الله عليكم. ومع الاشغال ديال شارع الحسن الثاني او ما يعرف بالطريق الوطنية رقم 1، اللي هي شارع الحسن الثاني على مستوى جماعة عين عتيق. جماعة عين عتيق جماعة من الجماعة ديال عمالة الصخيرات تمارة. إذا تبارك الله عليكم، مرحبا بكم والى فيديوهات مقبلة إن شاء الله.